جبت لكم واحد automation غتشبر غتدير لكم ال analytique ديال ال marché بلا ما تحتاج انت تشبر تمشي ديرو tu sais. المهم، هاد ال automation هادية سميتو Finance Trade Advisor. اشنو الخدمة ديالو ولا سيدي؟ شنو هذا؟ اذا انت معكاز وبارد الكتاب في حالي، ما كيعجبك تشبر تفكر بزاف، جبنا لك روبو باش يدير هادشي في هذا. الخدمة ديالو سهله، شوف معايا مزيان. ال message كيتصرد من تيليجرام اللي حنا غنسردوه دابا، نقولوا له شوف، give me Solana، يعني Solana 1 hour analyst، should I trade it؟ صافي، باك علينا. هادشي super accurate. علاش؟ دابا كيجيب لك ال data هادي، كيتبار كيتصرد message كيتجينيرا من هنا، كيتصرد ال AI agent ثاني كيجبر هذا، كيجيب ال chart وال data كاملة اللي واقعه في هاد الساعة الاخريه على ودياش، على ود لالا السولانا حبيبه الملايين. et après ما كتجيب لك سولانا، كيقول لك زعما شوية دير لاباس، استنى، ما عاد دير شي لاباس، خصوصا بهذا الروبو هذا. okay، so شوف معنا كيفاش خرجت لنا، عطانا ال chart ديال سولانا شنو واقع دابا. اوه، هبطت 196، مصيبة صح، واحد تعيد فيها دابا. okay، so لالا سولانا الحاجة ديالنا، عطاك ال candles شنو كاين، step down زعما طاحت من 210، et après ال volume كدا. انت اذا عندك الوقت تقرا هادشي، انا ما عنديش الوقت، غنشبر غنهود هنا. اش كيقول لك ال target؟ كيقول لك ال target خص اول حاجة 204 first scale، 210 stop loss 189. alright، so واحد الحاجة هنايا، final decision قال لك buy short term، يعني شي عشبر buy short term trading. هادشي ماشي accurate 100%، انا ماشي financial advisor، هو اللي financial advisor، فهمتي؟ واذا بغيتي هاد ال automation، commenter اتلاس روم، انا عصرت لك فابور. ولا عجبكم فيديوهات بحال هكايا بحال هاد ال style، let me know باش نزيدو اكثر.